عرفت مكانه؟ لا يا سيدي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لقد باع بيته ودكانه وترك نيسابور. أنا المسؤول عن هذا. وأنا أيضا كان يجب علي أن أمنعك. لما تركتني أفعل ذلك؟ لماذا لم تمنعني؟ لماذا لم تقل للوالي إن محمد بن يحيى الذهلي كان يغار من البخاري، وإنه طرد مسلما من مجلسه بسبب ذهابه الدائم للبخاري؟ لماذا لم تقل للوالي إن الذهلي بشر وإن الغيرة قد أعمت؟ أتمنى من الله أن أقرأ صحيحك. سأرسل إليك لتطلع عليها وعلى إسنادها. بارك الله فيك يا ولدي. أستودعك الله. مسلم يا ولدي. أمرك يا شيخي. لو كان بإمكانك أن تراجع البخاري أيضا فلترسل إليه. إن شاء الله أفعل. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وفقك الله يا ولدي إلى طريقك، طريق النور. أيها الرجال، أيها الرجال، ها هو قائدنا وسيد العرب إسماعيل بن يوسف بن إبراهيم يتحدث إليكم. أيها الرجال، أيها الرجال، لقد حانت الفرصة لكي نفرض الولاء على أهل الحجاز، فلقد ذهب الحجاج إلى مكة، وعند رجوعهم سيفاجؤون بأننا على قارعة كل طريق، وسيكتشفون أنهم قد حوصروا، ولا بد أن هذا الحصار سيجعل أهل الحجاز يعلنون الولاء لنا، وستتبعهم بقية الأمصار حتى تسقط بغداد، ويعلن الخليفة المستعين بالله سقوط العباسيين إلى الأبد، وليصبح أنا خليفة المسلمين. قم بتوزيعهم حسب ما اتفقنا. أمرك يا سيد العرب. يبايع يبايع يبايع. هيا هيا تقدموا. تفضل يا مسلم. شكر الله لك. من هذا البيت بدأ محمد بن إسماعيل البخاري رحلته لجمع أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. هذا بيت مبارك يا أبا بكر، يكفي أنه بيت ابن عبد الله بن الزبير بن العوام. لقد ذكر أبي عند عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فقال: هو قارئ لكتاب الله، عفيف في الإسلام، أبوه الزبير وأمه أسماء وجده أبو بكر وعمته خديجة وخالته عائشة وجدته صفية. إن هذا لهو النسب. إنني أفكر في وضع كتاب عن علم الرجال والأنساب. أعتقد أن جامع الأحاديث النبوية الشريفة لابد وأن يكون على علم ومعرفة بهذا العلم. إن علم الرجال هو مفتاح علم الحديث، فحديث بلا إسناد لا معنى له.
ما الذي دفعك يا مسلم لدراسة الحديث دون الفقه والقراءات وعلوم الدين الأخرى؟ اعلم يا سيدي أنني قد درست كل علوم الدين، إلا أن حكمة مشهورة جعلتني أهتم بعلم الحديث. فذات مرة حدثني أحد الأصحاب فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اتقي الشر من أحسنت إليه. فأصابني الشك في أن النبي صلى الله عليه وسلم قد نطق بمثل هذا، فسألته عن رواة الحديث فأخبرني ب3 رجال. فلما قمت بدراسة هؤلاء اكتشفت أنه ليس هناك صلة تربط بينهم، فهذا من عصر وذاك من عصر آخر. فكيف نقول مثلا روى عمر بن عبد العزيز عن معاوية بن أبي سفيان، وعمر ولد بعد موت معاوية بسنوات؟ هذا الذي دفعني لدراسة علم الرجال، وبعد ذلك لدراسة علم الحديث، وازددت شوقا لمعرفة أصول الحديث بعدما وصلني من أمر البخاري. وفقك الله يا مسلم وأيدك بنصره. تفضل يا مسلم. ما هذا؟ بعض المال الذي سيعينك على مواصلة رحلتك. سيدي، لقد كنت أعمل بالتجارة وأنا في نيسابور، وقد قمت بشراء بعض البضائع من مكة المكرمة ومن المدينة المنورة، وسوف أسافر إن شاء الله إلى مصر لأبدأ رحلة جمع الحديث، وفي الوقت نفسه أبيع ما معي من بضائع. ولكن يا ولدي، إن البخاري رضي الله عنه قد أخرج في صحيحه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده. بارك الله فيك يا مسلم. ظلمتني يا ذهلي، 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 ظلمتني يا ذهلي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. لقد ظلمتني يا إمامنا الذهلي، ظلمتني يا إمام، ظلمتني يا إمام، ظلمتني يا إمام. والآن حان وقت الرحيل. إلى أين العزم إن شاء الله؟ مصر. إنك تحاكي البخاري في رحلته. إن رحلة البخاري يضرب بها المثل، فهو لم يترك بلدا كان فيه تلاميذ للصحابة رضوان الله عليهم جميعا إلا وذهب إليه وسأل أهله ونقل عنهم الأحاديث. وفقك الله لما فيه خير الإسلام والمسلمين. أرجو أن تقبل مني هذا الكتاب. الطبقات؟ نعم، إنني أتناول فيه معاصير رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام، الذين رأوه ورووا عنه، والذين شاهدوه فقط ولم يروا عنه. وكيف استطعت التوصل إلى ذلك؟ خلال وجودي في مكة والمدينة استطعت أن أضع هذا الكتاب، وقد اطلعت على كتب الطبقات وسألت الرواه وأخذت بحديثهم. إني على يقين يا بني أن كتابك عن الأحاديث النبوية الشريفة سيكون له مكانه في تاريخ الإسلام.
ماذا هناك؟ يبدو أنهم قطاع الطريق. لا حول ولا قوة إلا بالله. هيا بنا نبتعد ونسلك طريقا آخر غير هذا. إنكم محاصرون، أهل الحجاز جميعا محاصرون، اقبضوا عليهم. لا مفر. ماذا تفعل؟ أخرج لهم ما معي. هم لا يريدون ما معك. من الذي أخبرك بهذا؟ ألم تسمعه يقول إن أهل الحجاز كلهم وقعوا في الأسر؟ وما الذي يقصده بهذه الكلمات؟ لعله يقصد الخروج على الجماعة. أيها الناس، إن أردتم النجاة من الموت فأعلنوا البيعة لسيد العرب وقائدهم إسماعيل بن يوسف بن إبراهيم. لا بيعة تحت سيف مرفوع يا هذا. لا حول ولا قوة إلا بالله. أضعت نفسك. ومن أنت لتتحدث نيابة عنهم؟ وهل أصمت عن ظلم أراه؟ نحن لا نظلم، إنما أردنا البيعة. للخليفة المهتدي بيعة عندنا ولا رد لها إلا بشروط. إنه فرض على المسلمين. هذا رأيك وحدك وليس رأي الجماعة. وإن كنت أنت إسماعيل بن يوسف فيجب أن تعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام قال لعبد الرحمن بن سمرة: لا تسأل الإمارة، فإنك إن أوتيتها عن مسألة وكلت إليها، وإن أوتيتها من غير مسألة أعنت عليها. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون.